أزول البنات، أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بكل وحده دخلت عندي القناة تاعي، نقول لكم دار داركم، وني نقرا كامل كامل les commentaires تاعكم وحده بوحده. يا درا يا درا البنات، واش مخبي داخل الكرتونه اللي صورتها معاكم؟ واش راه مخبي لداخل؟ اليوم البنات جيت نشارك معاكم فرحتي بالرزق اللي دخل لداري. كانت واحد الاخت هنا كانت بعثت لي، شوفوا انا قريت ال commentaire تاعها، يعني فهمت نص واش كتبت لي، ونص الاخر يعني كان يعني ما فهمتش مليح مليح، بصح الكثرة كثرة فهمت واش قالت لك. قالت لك انا الحمد لله يا ربي بعت ذهبي وشريت الدار، وبصح دوكاتيك نخمم على روحي parce que راني نكبر، ودوكاتيك راني نكبر voilà هكا normalement هذه هي. قالت لي parce que دوكا راني نكبر نخمم على روحي ونخمم على ولادي نكبرهم. ربي اختي ان شاء الله ربي يقدرك وربي يقدر كل وحده ان شاء الله. على بالي بلي ماشي سهلة، يعني قد ما واحد يكبر قد ما يولي تخمي على روحك. دوكا كامل كيما راكم تشوفوا فينا حنا هكذا نديرو الشغل نقي وكامل، بصح تولي ندورو لازم واحد يتهلا في روحو، يتهلا في ذاته، ما تخليش روحك. يعني كيما دوكا كتشوفوني انا هكا ندير نسيق ونتهب داري، ما نخليهاش، نتهب بمولا بيتي بولادي، بصح الاولوية البنات التهوا بروحتيكم، parce que علاش؟ الصحة عزيزه، الا فاتت راحت هذيك الصحة هذيك خلاص راح كلش. اولتها هي الصحة البنات، الا فاتت راحت الصحة وتصدقوني المال تاع الدنيا كم ما يفيدش. علاش انا قلت لكم المرة اللي فاتت كنت هضرت على موضوع تاع الذهب، قلتوا لي بلي كل وحده واش كانت، يعني كل وحده واش كان رايها، كان اللي باعاتو كان اللي لا لا، يعني كل وحده وكيفاش، يعني كل واحد يبقى رايو محفوظ له. انا قلت لكم حاجة زعما حاجة اللي تسحقوها في داركم وتشوفوا باللي الصحة تاعكم باللي حتروح على جالها، يا اختي نبيع ما عندي حاجة. شوفوا خياتي، كنت حبيت نجاوب واحد الاخت كانت بعثت لي واحد ال commentaire قاصني بالبزاف البنات. هاد الاخت انا كنت درت لقطات على واحد العرس، يعني واش قالت لي؟ قالت لي شوفي اختي انا كنت تزوجت عيلي، قالت لي انا كنت تزوجت في الصيف ما لحقش عليا الصيف طلقت. شوفوا خياتي، حبيت نطرق في هذا الموضوع. شوفوا البنات، قبل ما وحدي، قبل ما تقبلي صلي صلاة الاستخارة، parce que surtout الوقت انا فيه كما يقولوا عالم السرعة، دوكا باكش ولاو كلش يعني حاجة اللي ما يسهلش، ولاو الدراري تاع دوكاتيك ولا البنات تاع دوكاتيك كاع طايرين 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 هكا ماشي تقال. قبل ما تروحي تقبلي ويلا شوفي قبل داك السيد واش يكون، كيفاش عامل، كيفاش يعني عقليته، ما تسرعيش، كيفاش هو المحيط تاعو، كيفاش قبل ما ترمي روحك لهلاك. parce que الا فتي رميتي روحك للهلاك خلاص c'est bon ضيعتي حياتك. كيما هاد الاخت قالت لي باللي ما فاتش عليا الصيف طلقت وراني بوليدي. شوفوا الراجل، يعني من البنات راني كي نقول على راجل معناتها راني نقول العكس صحيح، راجل ولا المراة كي يجي نهار الاول ملخبط ماشي مسقم، كيما تسيي معاه تلصقي له، من ترقعي له، من تطلعيه من الفوق تهبطيه من التحت، تلبسي له، توريه قدام جيرانك قدام العائلة تاعو، تكوني مولات الدار مولات، تبينيه قدام الناس، يقعد فاشل فاشل، يقعد ماشي مسقم ماشي مسقم. هذه هي ها واش حبيت نقولها لهاد الاخت هذه. يعني الراجل كي يجي عندك الباب نهار الاول يجي يكون مسقم، راهو مسقم لاباس به، بصح ويلا النهار الاول يكون ماشي مسقم وتقبلي به كيما ديري مع السيد ترقعي له منا، السيد تسقميه منا، السيد كيما تجربي معاه ما كان والو، ما ينفع والو معاه. هنا البنات اش قلت لكم انا مع الاول، ها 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 بالكو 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 تتسرعوا. انا نقول هكا ماشي على راجل برك، تقدر تكون في الطفلة وتقدر تكون في الراجل ولا في المراة، يعني العكس صحيح. ولا هدرت على الراجل العكس صحيح، تقدر تلقايها في الطفلة ثاني، يكون راجل مليح لاباس به، انسان، كما يقولوا يخاف مولاه يخاف ربي سبحانه، انسان مسقم ويطيح فيه طفله ماشي مليحة. والعكس صحيح، يقدر الراجل كي يجي النهار الاول يجيك عندك معوج، يعني كيما ديري معاه كيما تحاولي معاه تسي تبني معاه دارك، تكوني مولات بيت، تحدي له حوايج وترقعيه، تسقميه قدام الناس، تسقميه، يقعد محال محال كيما درتي معاه محال، ماشي مسقم ماشي مسقم. علاش نقول لكم البنات قبل ما ترموا رجليكم ما تسرعوش، ما تقولوش فلانه تزوج انا ثاني نتزوج او فات عليا الحال خلاص شافي عمري، دوك انا دخلت 25 سنة، دوك لحقت 30 سنة خلاص ضاعت حياتي. لا لا، علاه علاه علاه، ما تسرعيش ما تسرعيش. على كل حال الدنيا مكاتب، حنا نقولوا واش كتبنا ربي في الدنيا نديوه، بصح. ما نتسرعوش. كان صلاة، نصلوا صلاة الاستخارة. هنايا كنت كملت فطوري، كانت هكاك نقول لكم 11 غير ربع هكاك، علاش نقول لكم نوضوا بكري باش تكملوا شغلكم بكري. وحبيت ن partager معاكم وصفه gâteau roulé، تجي واحد الوصفة تاع الكاطو يا البنات، غير جربوها وخبوها العيد الكبير، تجي واحد الوصفة بزاف بزاف هايلة. حبات تاع البيض يعني كنت خرجتهم يعني من ال frigidaire à l'avance، ودرت لها قرصة ديال الملح، ونحكم هنايا نص كاس ديال السكر، يعني السكر الخشن يعني ماشي sucre glace، نخلطهم مليح مليح هكا بال fouet كيما راكم تشوفوا هنايا. هنا كيما راكم تشوفوا هنا خياتي درت لها نص كاس ديال السكر، يعني هاد الحلوة ماشي حين تجيكم حلوة، يعني درت نص كاس السكر. دوك تشوفوا معايا يعني واش حنزيد لها اضافات مع الاخر. voilà هنا خلطهم البنات مليح مليح حتى نشوف داك السكر داب لي تماما. ومن بعد هنايا نزيد نضيف لها كاس غير ربع ديال الزيت. هنا يعني نديرو على ثلاث دفعات. الدفعة الاولانية كما راكم تشوفوا هنايا نخلط مليح مليح، يعني ندخل الزيت في البيض تاعي والسكر، مغرفه صغيرة معمره مليح ديال la vanille، ولا عندكم نتوما liquide يعني كيف كيف. voilà ونخلطهم هكا مليح مليح كيما راكم تشوفوا. ومن بعد هنا نزيد نضيف لها زوج مغارف كبار معمرين مليح تاع يعني النشا ولا المايزينا. هاد يعني النشا ولا المايزينا يخلي لكم الكاطو تاعكم يجيكم خفيف ويعني هشيش، يجي بزاف بزاف هايل. ونكمل هكا كيما راكم تشوفوا، يعني نخلط مليح مليح، ندخل يعني زوج مغارف كبار تاع النشا قلت لكم ولا المايزينا، ندخلهم مليح يعني في الخليط ديالي. ومن بعد هنايا نضيف لها كاس ديال الفرينة مع الاول، يعني الفرينة هذه كنت غربلتها البنات à l'avance، وزيد نضيف لها معاها sachet تاع 10 غرام تاع خميره كيميائية. ونكملوا هنا كيما راكم تشوفون، يعني نخلطوها مليح مليح. ومن بعد في هذه المرحلة هذه يعني نحكم الخليط تاعي نقسمه على نصفين، نحكم récipient خلاف كيما راكم تشوفوا هنايا. كيما قلت لكم مع الاول يعني هذه الحلوة هذه roulée، يعني وحده نديرها يعني ذوق شوكولا والاخرى نديرها la vanille. voilà درت عيني ميزاني، يعني قلت لكم كيما شفتوا هنايا يعني درتهم على نصفين. العجينة الاولانية تاعي واش ندير، يعني نحكم البنات هنا كاكاو من افضل خياتي، يعني كاكاو اللي تشريوه المذاق تاعو يكون بنين، ما ديروش هذاك الكاكاو يكون يعني المذاق تاعو ماشي مليح، حتى الحلوة تاعكم تخرجكم ماشي بنينه. voilà هنا درت مغرفه ونص تاع كاكاو. ومن بعد نحكم يعني قلت لكم نحكم يعني العجينة الثانية كيما راكم تشوفوا في ذوق la vanille، نزيد نضيف لها الفارينه، يعني نضيف لها بالفارينه غير بشوية حتى نتحصل على القوام، يعني تكون العجينة تاعي تجيني طرية ما تجينيش تلاصق باليدين. دوك تشوفوا هنا معايا يعني هكا البنات نضيف غير بشوية، البنات ما تضيفوش على خطره يعني الفارينه، يعني باش ما تغلبكمش، مع العجينة تاعكم تجيكم يابسة، ومع يعني الحلوة تاعكم ال roulé تاعكم يجيكم ماشي بنين. ونكمل هكا كيما راكم تشوفوا هنايا نلم العجينة تاعي حتى نتحصل على القوام، العجينة تاعي تكون ماشي يابسة وتكون طرية. هنا نكون حبس الفارينه. voilà هنايا كيما راكم تشوفوا بعد ما لميت العجينة تاعي البيضة الاولانية كيما قلت لكم القوام تاعها يكون لكم طري، ما يجيش يابسة وما تجيش مطلوقه. ومن بعد هنايا نروح للخليط الثاني كيما شفتوا معايا كنت درت لها مغرفه ونص تاع كاكاو، انا كنت البنات يعني غربلت له، من احسن البنات يعني غربلوا كامل النواشف تاعكم هذه هي. وندير الفارينه هنا بشوية، يعني نضيف الفارينه بشوية حتى نتحصل على القوام، يعني تكون كيما العجينة الاولانية البيضاء تجيني يعني ماشي يابسة وما تجينيش مطلوقه كامل، تجيني طرية. voilà راني نوري لكم هنايا يعني تحصلوا على عجينه تكون يعني طرية كيما العجينة يعني تاع البيضاء. voilà بعد هنا نحكم papier cuisson هنا خياتي، واش ندير يعني نحل العجينة تاعي، شوفوا هنايا يعني نحلها هنا، لازم نحلها العجينة تاعي تكون رقيقه، يعني نحلها على شكل يعني كيما ال papier اللي انا قطعته، نحلها كامل هكذايا. ولا حبيتوا يعني الحلوة تاعكم تجيكم يعني كمية كبيرة، يعني تضاعفوا بك المقادير هذه هي. يعني باش ديروا كاس تاع نص كاس تاع السكر ديروا كاس تاع السكر وضيفوا ربع حبات تاع البيض، هذه هي. يعني ضافوا كامل المقادير ديالكم. voilà دوكا نكمل هكا بهذه الطريقة هذه، يعني نحلها هكا على شكل مستطيل، نحكم papier cuisson باش يعاوني البنات ولا sachet ولا حاجة تكون عندكم، المهم باش يتعاونكم باش تحلوا العجينة تاعكم. ونفس الطريقة كيما درت يعني البيضة نحل بها يعني العجينة الثانية تاع chocolat. voilà نحلها هكا كيما راكم تشوفوا، ثاني كيما قلت لكم حلوها رقيقه يعني كيما ال papier هكذايا على شكل مستطيل، حلوها كامل هكذا كيما راكم تشوفوا هنا البنات. العجينة تاعي تاع الشوكولا قلت لكم حلوها رقيقه يعني باش roulé تاعكم يبان لكم في الوسط. من بعد نحكم العجينة تاعي الاولانية البيضة ونحط فوقها، يعني شوفوا كي درتها فوق papier cuisson يعني تعاوني باش نرفدها، ونحط فوق البيضة ديالي كيما راكم تشوفوا هنا معايا. كيما شفتوا معايا الطريقة بزاف بزاف سهلة، وهنا درت انا papier cuisson يعني ساعدني يعني باش نقدر يعني نحط العجينة ديالي. voilà هنايا يعني تقدروا نتوما ديروا يعني في بلاصة ال papier cuisson ديروا sachet اللي يعني متوفر عندكم في الدار. voilà كي راكم تشوفوا هنايا يعني المستطيل جاني كامل متساوي كامل كيف كيف. دوك واش ندير في هذه المرحلة هذه، نحكم هكا cure-dent يعني نثقبها كامل يعني باش كي نرولي يعني الحلوة تاعي ما تتنفخش معايا. يعني نحكم العجينة تاعي ونسي يعني نروليها، يعني نحاول نروليها غير بالعقل. هنا شوفوا البنات يعني كي تروليو. تروليو حاولوا تضغطوا عليها غير بشوية، يعني ماشي بزاف، تضغطوا عليها غير بشوية، يعني باش ما تكونوش يعني ما يدخلش الهواء لداخل. voilà كيما راكم تشوفوا هنايا. دوكا انا نسيي هكذا نرولي ونضغط عليها غير بشوية حتى نلحق النص، يعني باش ما يدخلش الهواء لداخل. حاولوا يعني البنات تضغطوا عليها غير بشوية، يعني ماشي بزاف. voilà ومن بعد هنايا نحكم l'autre côté تاني كيف بنفس الطريقة، نحاول ثاني كيف كيف نروليها حتى نكمل كامل. هاوليك ليكم كيما راكم تشوفوا هنايا هذا ال roulé الاولاني. دوك انا واش ندير، نحكمهم يعني نقطعهم على شكل مقروطات، وقطعهم كيما حبيتو نتوما، مقروطات ولا ديروهم يعني مربعات كيما حبيتو نتوما. voilà دوك نقطعهم هكا كيما راكم تشوفوا هنا خياتي. شوفوا هنا شاني نقطع فيهم، يعني مقروطات، يعني بلا طابع بلا والو، يجوا مقروطات roulé، يجوا بزاف بزاف هايلين. وهنا من جهة اخرى انا كنت شعلت يعني الفرن تاعي على 180 درجه، يعني نخليها طيب لي من تحت، يعني كي تحمر لي كامل من تحت نزيد نشعلها من الفوق تحمر لي، يعني ديري ديك التحميره الشابة ونطفي عليها. voilà دوكا نحكم هكا يعني الحبة تاوعي كما راكم تشوفوا المقطع تاعي، يعني نسي نسقمهم كامل ونحطهم في ال plat. كما قلت لكم انا مع الاول، يعني في قلت لكم باللي يعني الحلوة هذه ما فيهاش بزاف السكر، وحنزيد نضيف لها اضافه واللي هي الشربات. على بالي تحيروا، بصح هاد الشربات هذه حتخلي الحلوة تاعكم بزاف بزاف هايلة. voilà هنا واش عندي نص كاس ديال السكر بكاس ونص ديال الماء، نخليها يعني نحطها فوق النار يعني تغلى لي حوالي 10 دقائق ونطفي عليها. ومن بعد كي تبرد لي تماما نحكم الحلوة تاعي اللي قلت لكم انا كنت شعلتها على 180 درجه، كي حمرت لي كامل من تحت ومع طفيت عليها زدت خليتها دير لك تحميره الشابة من الفوق ونطفي عليها. ومن بعد نحكم هكا كيما راكم تشوفوا الحبة تاعي عندهم داخل الشربات. ومن بعد نحكم هنا noix de coco، يعني نديرها على السطح برك، هذا مكان كيما راكم تشوفوا هنا معايا. غير جربوا هاد الوصفة خياتي، واحد البنه اللي فيها واش نحكي لكم عليها، تقدروا تخبوها même العيد الكبير ديروها ما تشش معكم كامل يد. وهنا نفوتوا الكرتونه وانا شحال وانا نستنى في ال machine à laver. شيت machine à laver، يعني كل وحده حبت كيما انا ان شاء الله ربي يرزق كل وحده ان شاء الله يا ربي العزيز. هذه machine à laver تاع 10 كيلو ونص، شحال وانا متمنيتها. انا كانت عندي machine à laver تاع البلاستيك اللي كتعصر وحدها وتغسل وحدها، normalement كامل تعرفوها. الحمد لله يا ربي، ربي يرزق كل وحده ان شاء الله يا ربي العزيز. وهذه هي خياتي، راهي مازالت في الكرتونه، مازال يعني مازال بلاصتها حتى يجيب ال plombier ان شاء الله. وما على باليش est-ce que نديرها في البالكون ولا في الكوزينة، ومن بعد نبارطاجيها معكم وين نحطها ان شاء الله. هذه هي لحقنا نهاية الفيديو، نقول لكم تهلاو في رواحتكم، الى فيديو اخر وروتين اخر ان شاء الله. سلام.